تريد؟ عفوا، مين حضرتكم؟ لا يعني إذا واحد فش خلقه بالله يلعن هالحال، شو صار؟ لأنه هذا العضو لقطة مترين بمتر، بيسع 5 6 هيك على الأقل. يا سلام، رجعت الأمور تحت السيطرة. لك أنا بيتي بيت شريف وطني، ما بتنزل فيه هيك وراء ومناشير. لك علي الحرام إذا بتلحس تراب من هلا ل 100 سنة لتمك أندبوري شحات حقك نص فرنك. دور الضافة نشيدك مطبعة وفرشاتك مصفصفة. طالما كحشوك من باب الدولة، فتلهم من باب الشعب. لازم تتعود تعمل لك شي شغله بلاي، مشان ما يقولوا عنك طرطور وما فيه يتنفس بلا مرته. والله لا افضح الارض بحر جو هالنوريه. بدك تنتحر يا واطي، انتحر بغير شغله، ما غير مازوتات تنتحر فيها. بدك اياهم بالظروف التاريخية المصيريه يشوفوا حالهم علينا ويقولوا انه خيارهم اكبر من خيارنا. ما فيك تعمل غير شغله واحدة هلا، انك تلقي نظره الوداع. الناس صايرة عم تحكي اللي بدها اياه، وشو بيخطر على بالك بدون ما يفتحوا تمهم بكلمة. أخطاء الدنيا كلها ما بتعادل اللي عملتوه انتم بهالكام شهر. يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك، كل مين ماسك قاطع تلهمه يضل منزله ما يرفعه بنوم، بنوم ما يرفعه. بقعة ضوء 9 على الدنيا. رمضان الخير على الدنيا غير.